الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب المشرقين ورب المغربين، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان، بينهما برزخ لا يبغيان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كل من عليها فان، ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم. التائبون العابدون الحامدون، السائحون الراكعون، راكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون والناهون عن المنكر والحافظون السائحون.